بسم الله الرحمن الرحيم. يا ماجد يا واحد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم يا مسترسل الأسباب ويا مفتح الأبواب يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. يا رازق المقيمين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وآل بيته وارزقه وعافه واكفيه آمني. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. آمين. أنزل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب لا إله إلا هو إليه المصير. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. فضربنا على آذانهم في كهف السنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تؤتيهما ما تشاء وتمنعهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد احفظ عني ديني يا كريم. الله ربنا رب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان خالق الحج والجمال. أعوذ بك من شر كل دابة آخر من أسودها الأول فليس قبلك أحد وأنت الآخر فليس بعدك أحد وأنت الظاهر فليس فوقك أحد وأنت الباطن فليس دونك أحد. احفظ عني الدين وأغنني من الفقر. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك خلقكم بإذن الله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعلني من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفرني بعد موتي واجعلني خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. بسم الله وبالله والحمد لله والصلاة والإيمان بالله والثناء على رسول الله صلى الله عليه وآله والعصمة لأمره والشكر لرزقه والمعرفة بفضله علينا أهل البيت. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله ونعمته على خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكي ولا مستوى ولا مستغنى عنه ربنا الحمد لله الذي أطعمنا واستطعنا وكفانا وآوانا فكان لا كافي له ولا مكفي يا الله يا الله يا الله أسألك بحق الحق وعليك عظيم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك وأن تنصرت علي ما حضرت من رزقك ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون لا إله إلا الله العلي الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين أستغفر الله لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع علمي وجهي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وملائكة للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم إلينا راجعون اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت الحق لا إله إلا أنت تغفر لي لا إله إلا أنت اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعل الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم رب السماوات رب الأرض يا رب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ من أسرتها إنك على صراط مستقيم اللهم إني أسألك يا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ترضى عني بلا إله إلا أنت اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت وترحمني بلا إله إلا أنت اللهم أنت الأول ولا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك بسم الله الرحمن الرحيم يا ماجد يا واحد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم يا مستنزم الأسباب ويا مفتح الأبواب يسر لنا الحساب وتسهل علينا العقاب يا رازق المسلمين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته
وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب والقابل التوب شديد العقاب للقوم لا إله إلا هو إليه المصير. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. فضربنا على آذانهم في كل السنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. يا رحمن الدنيا والآخرة رحيمهما تؤتيهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد عني ديني يا كريم. الله ربنا رب كل شيء موجود التوراة والإنجيل والزبور والفرقان خالق الحق والجمال. أعوذ بك من شر كل دابة والآخر من السجال. الأول فليس قبلك أحد وأنت الآخر فليس بعدك أحد وأنت الظاهر فليس فوقك أحد وأنت الباطن فليس دونك أحد. عني الدين وأغنني من الفقر. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك خلقكم بإذن الله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعلني من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفرني بعد موتي واجعلني خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. بسم الله وبالله والحمد لله والصلاة والإيمان بالله والثناء على رسول الله صلى الله عليه وآله والرحمة لأمره والشكر لرزقه والمعرفة بفضله علينا من الميت. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، ولم يعبد وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله ونعمته وعلى خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مستغنى ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا واستقانا وكفانا وآواتنا من لا كافي له ولا مكفي. يا الله يا الله يا الله، أسألك بحق الحق وعلي بعظيم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك، وأن تنصرك علي ما حضرت من رزقك. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لا إله إلا الله العلي الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم رحمتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. أستغفر الله لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع علمي وجهي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبناها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا بينهم إلينا راجعون. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت الحق لا إله إلا أنت تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعل الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم رب السماوات ورب الأرض يا رب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم. أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ من ناصيتها إنك على صراط مستقيم. اللهم إني أسألك يا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت وترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم أنت الأول ولا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك.